السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكن يا أحلى متابعين بالعالم كله؟ إن شاء الله يا رب تكونوا بألف خير وأنتم عم تشاهدوا هذا الفيديو. اليوم رح نعمل مع بعض هي الجريمة اللي هلأ عم تشوفوها قدامكم، أطيب مكدوس سوري. إن شاء الله يا رب تعجبكم الطريقة، وبتمنى تتابعوا الفيديو للنهاية وتكتبوا لي شو رأيكم فيه بالتعليقات. أنا آسفة كتير على التصوير إنه طالع على الطول، بس كان عندي مشكلة صغيرة بالموبايل فاضطريت إني صور هيك. هلأ مثل ما شايفين رح بلش أول شي بسلق الباذنجان. أنا عملت هاي الكمية القليلة لحتى الفيديو ما يكون طويل. بالبداية صفيت الباذنجانات وتقلتهم هيك مشان ما تطلع ولا باذنجاناية على الوش وما تستوي، وخليتهم لحتى يغلوا تقريبا ربع ساعة، ورح بلش أشر الأنزوعة تبعهم بهذا الشكل. وهيك بعد ما قشرتهم كلياتهم هلأ خلصت منهم، وهون عم ورجيكم كيف استواها، يعني تكون ما كتير لا قاسية ولا طرية بالمرة. وجبت ملح صخري رح بلش حط بكل وحدة شوي، مثل ما شايفين هيك عم بمسك شوي بإيدي وحطهم بقلبها، يعني لا كمية كتيرة ولا كمان قليل مشان ما يطرى أو يهلط الباذنجان. وبعد ما ملحت كل الباذنجانات هلأ رح بلش صفهم بهي المصفاية. حطيت تحتها صحن مشان يصفوا عليها، ورح بلش صفهم بهي الطريقة. تقدروا تعملوا كمية قد ما بدكم، بس أنا مثل ما قلت لكم عملت كمية قليلة لحتى الفيديو يكون هيك خفيف ونظيف، ويعني ما أشتغل كتير. وهيك حطيت عليهم تقل كمان مشان يصفوا مزبوط. تركتهم تقريبا يومين لأنه الجو كمان عنا بارد، يعني فينا نتركهم برا يومين 3 ما بيصير لهم شي غير وقت يكون الدنيا صيف. وطالعتهم هيك من قلب المصفاية. وهلأ رح بلش بالحشوة رح نستعمل دبس الفليفلة أو فليفلة حمرة مطحونة، انتو حسب الكمية اللي عندكم، يعني على قد الباذنجانات. بس أنا لأنه مثل ما قلت لكم الكمية قليلة وعندي هون جوز مفروم، فيكم تفرموه أنعم شوي أخشن شوي حسب الرغبة. وشي معلقة توم كبيرة كمان، يعني التوم خلوه حسب الرغبة، اللي بيحب توم كتير يكتر، اللي بيحب نكهة التوم تكون خفيفة فيه يقلل. وحطيت كمان ملح، ورح نقلبهم كتير منيح ونبلش نحشي الباذنجانات. يلا بسم الله. حشيت قدامكم باذنجانة مشان ما يكون الفيديو طويل، باذنجانة واحدة بس. وبعد ما نحشيهم رح نرجعهم على المصفاية ونرجع التقل عليهم ونخليهم كمان يومين أو 3. مثل ما شايفين هون بعد يومين تقريبا حبلش عبيهم بالقطرميز أو بالمطربان. مثل ما شايفين عبيتهم، شكلهم عن جد بشهي. في عندي أنا كان زيت قديم تبع مكدوس مصفيته وحاطته على جنب، ما بيصيرله شي بالمرة، كمان فضيتهم عليهم. وهيك كان الشكل النهائي، شي بشهي القلب. وهيك كانت النتيجة النهائية. بتمنى تجربوه وإن شاء الله يا رب يعجبكم على طريقتي. أنا هذا الفيديو اللي طلبوه مني صديقاتي من مصر، قالوا لي نحن كتير بنحب المكدوس تبعكم بس بدنا نعرف شلون بتعملوه، فحبيت أعمل لهم هذا الفيديو لحتى يشوفوا طريقته ويجربوه إن شاء الله، ويصيروا يعملوه هن كمان ببيوتهم مثلنا. إن شاء الله يا رب يكون عجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.